البنات، كيف بقيتوا؟ اش اخباركم؟ عواشركم مبروكه وتدخل عليكم بالصحة والسلامة والتيسير والرزيق. المشاهدين ديالنا خارج الوطن وداخل الوطن، كنبغيكم كاملين وكنجيب لكم ان شاء الله شي حاجة زوينة اللي كنديرها انا وكتستافدوا منها ونستافد منها حتى انا. ما نطولش عليكم بطبيعة الحال، ما تمشيو فين حتى تكملوا الفيديو، like ومتابعة وبارطاجيو باش يوصلكم الجديد وباش تعمل فائدة لكل شيء. جبت لكم البنات ماسك غزال للدراري والولاد اللي عندهم تصبغات في الوجه كامل. شوفوا البنات، كل واحد والبشره ديالو، اللي سمراء، اللي بيضاء، اللي حمراء، اللي قمحيه، اللي لونها، كتبقى غير تصفية د الوجه. ما غنقولوش حنا اللي سمراء راه غتولي بيضاء ولا شي حاجه، كتبقى التنقية ديال الوجه. ماسكات البنات التنقية ديال الوجه، ومع تنقولوا التدريج كتحيد لك داكشي ديال الوسخ كله بالدرجة اللي عندنا في الوجه ديالنا، وكتبقى لك البشرة ديالك كما هي كتلمع. ما نطولش عليكم البنات، جبت البنات الخميره العجينة، ها هي جبتها شريتها خاصة، الخميره ولا خميره شاشيه اللي عندكم اللي كنعجنوا بها الخبز. وجبت البنات بطاطا هنا حكيتها وخيزو، الماء خيزو البنات لا ما عند الوجه كيحمق، والماء ديال البطاطا. وهنا البنات هنا دايرة نشا والحليب مجفف، خليها ديما عندك في قرعه او علبة كما كنشوفوا. خلطتها مزيان وغنحطها هنا، حليب مجفف والنشا. وغادي ندير واحد الماسك البنات غزال، الخميره واعر كيجبد البنات البشرة وكيبيض البشرة، ولكن ديريها سيمانه نهاريه مثلا، ديريها نهاريه او نهار لا، او جوج مرات في السيمانة على حسب الخدمة، الله يحسن العوان. وغادي تشوفي النتيجة، راه كاين الاول الفيديو وفي التالي الفيديو كيفاش غتشوفي. غنبداو بسم الله البنات، غناخذوا معلقه نشا على حسب نشا ومعلقة صغيرة النشا والحليب مجفف، ها هي كما كتشوفوا. وخميره البنات معجونه زوينة للوجه، راه زوينة والله حتى وجهي لا زوينة للوجه بالله، راه غزاله. غنديروا القياس اللي غادي نديرو الوجه ديالنا ثمن هكا طريف، ماشي بزاف، شوية على حسب الماسك، على حسب الماسك اللي غادي، ها نتوما غير شوية على حسب الماسك اللي غادي ديري، ها هو. ونخلطوه، درنا هنا الخميره، درنا النشا والحليب مجفف، والبنات خيزو والماء بطاطا راه واعر واعر بزاف. نهزو الماء بطاطا، ها هو انت اختي انا حكيتو، مبغيتش نطول عليكم الفيديو. ها الماء ها هو، كتعصريه مزيان، كتعصريه مزيان تمام ما تخلطي الخليط ديالك. ها هو تمام ما غنخلط الخليط ديالي، غنخلط وغادي نخلط نخلط نخلط. ها انت اختي كيولي لك كريمة حتى يتخلط لك الماء. دخلتو البنات اقسم بالله الا اللمعان، اللمعان الوجه ديالك، بطاطا كتبيض الوجه، ولكن تكملي ديما كنقولوا على حسب البشرة البنات، ما كنقولوا على حسب البشرة. البشرة كتكون ما عمرك درتيها، ما عمرك درتي ماسكات راه ما غتبانلكش في الدقة الاولى، خصك حتى تستمري. ها انت غديري الا جاك جاري البنات شوية غادي ديري زيدي شوية ديال النشا، البنات ديال النشا والحليب ديما خلي عندك، ديريه في طاسه او قريعه وخلي عندك ديما ديما خلي عندك، راه كيبيض البنات. الشي النشا راه معروف متفقين عليه جميع الناس، تيبيض الحليب البنات ما نقول لكمش. ها انت اختي جاك البنات شوية غادي ها انت شتي ها هو تبقى لنا غير غنطبقوه في الوجه ديالنا وغادي نديروها كما كتشوفوا. تمشيو فين البنات تكملوا الفيديو وبارطاجيو باش تعمل الفائدة. راه ماسك روعه البنات، كيجبد البشرة. اللي عندها البنات الخدود 200 بغات تعلي الخدود ديالها دير هذا الماسك هذا، خليه ربع ساعة وغسلي الوجه ديالك ربع ساعة البنات، وغسلي الوجه ديالك وغادي تشوفي التجباد. بعدا شوف اللي عندها التجاعيد البنات، ها انت شوفي الجبهة ديالي، راه واخا توصلي حتى لفوق 40 راه ما غتبقالكش التجاعيد، ولكن الا تبعتي الماسكات الطبيعيين بطبيعة الحال. ولما لا، كاينين البرودويات راه كاينين طبيعة الحال، ما كرهناش ولكن ما عندناش. حنا كنمشيو مع المساكن، كرهناش حنا نمشيو المحلات ونصوبوا حنا ونديروا اي حاجه. ولكن البنات ما كاين ما احسن من الحاجة الطبيعيه. الحاجة الطبيعية اقسم بالله الا واعره، كديريها واعره. الماء خيزو البنات راه ما نقول لكمش كيفاش. شوفي ديري حتى الوجه ديالك هنا، العنق ديالك باش كتبقى الرقابه، ماشي عندك هنا ابيض وهنا عندك كيقولوا كحل الدرجة ديالنا. صافي غادي نخلي الماسك وغنجبد مزيان ونطلص هادشي كله على وجهي. انت اختي هكا باش يعطيني النتيجة باش نبيض. وغتبعيها البنات جوج مرات في السيمانة او نهار يا نهار لا. الخميره واعرة البنات الوجه، راه ما كضرش البنات، راه ما كاينش ديك القضية ديال الضر. الخميره راه زوينة، الناس زمان كانوا كيديروها هك على حسب البشرة. صافي غادي نكمل باش نكمل الجبهة ديالي. البنات خصكم تكملوا الفيديو من الاول حتى للتالي، ما تبقاوش تهربوا تزربوا الفيديو وتقولوا راه حقا ما. خصكم تشوفوا النتيجة كيفاش كاينه. النتيجة البنات خصكم تتبعوا الفيديو من الاول حتى للتالي باش تشوفوا النتيجة. صافي البنات غنخليوه ربع ساعة حتى يبس لنا الماسك ديالنا، وعاد ان شاء الله نشوفوا النتيجة ونغسلوا الوجه ديالنا وتشوفوا النتيجة كيفاش. ما تمشيو فين، ديما كنقول لكم حتى تكملوا الفيديو من الاول حتى للتالي، و like ومتابعة وبارطاجيو باش تعمل الفائدة للجميع. هذا الماسك البنات راه للاولاد والبنات اللي عنده التصبغات في الوجه ديالو، الخميره راه زوينة البنات، واللي حتى الدراري اللي عندهم التجاعيد كتلقاو عنده 26 27 كتلقاو وجههم مكمش. دير هذا الماسك هذا حتى تجي من الخدمة، ديرو وغسلو ودير شي حاجة شي زويته بلديه ان شاء الله، ودهنها في وجهك والصباح غسل وجهك بصوبينيه. والسلام عليكم. وعليكم السلام. غتولي لك البشرة ديالك زوينة. وكذلك البنات ديالنا، البنات خلاص راه عندنا البرودويات ديال الوجه، كاين مرطب ديال الوجه ديال خاص بالبشره وحتى الدراري. المهم ديروا هذا الماسك هذا في الليل اختي ونعسي، دهني بوجهك غير بزويته بلديه، زويته عادية. ما عندكش شي كريم ديريه، ما عندكش غسلي وجهك بصويبينيه ونعسي، والصباح تولي البشرة ديالك زوينة غزاله. وانت غادي واقي الشمس دابا البنات راه الحمد لله دابا الشميشه عاطيه باش ما تحرق لناش البشرة ديالنا، الواقي الشمس ديالنا، ونقولوا ديما زوينين وديما شابات. ما تمشيو فين تتكملوا الفيديو، like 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 البنات وبارطاجيو، وغادي تشوفوا النتيجة ان شاء الله باذن الله بعد ما نغسل وجهي. البنات بعد ما يبس لي الماسك شوفوا كيتجبد البنات، البشرة تتجبد كتجبد. ها انت اختي حكيه النتيجة، شوفوا البنات، ها انت اختي شوفي النتيجة، والله العظيم الا النتيجة كتبان. ربع ساعة شوفوا النتيجة البنات، ما كاين لا فلتر لا حتى شي حاجة، الكاميرا عادية والله ما دايرة شي فلتر. ها انت اختي شوف شوف حموريه كيف جوهتي ولدي حمر، وعاد ما عنديش البنات اضاءه كافيه شي، والله العظيم الا باينة عرفتي، كانت عندي الاضاءة كافيه وتشوفوا النتيجة كيفاش واعرة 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 البنات النتيجة. شوف درت البنات نشا مخلط بالحليب وجفاف والماء ديال البطاطا وخيزو وخميره، واعر ماسك واعر البنات، واعر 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 واعر. هانتي اختي فهمتي النتيجة راها باينة. شوفوا البنات شوفوا الحميمة، والله العلي العظيم الاضاءة ما عنديش كافيه، واعر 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 واعر. هانتي شوف اختي، هانتي شي بنات تيطلعوا الخدود، وهاد هنا ما كيبقاش التكماش، واخا تكون عندك فوق 40 والله الا بقات لك التكماش بالله الا تبعتي هاد الماسكات الطبيعيين. شوفوا تبعوا الفيديو من الاول حتى التالي باش تشوفوا النتيجة كيفاش دايرة، والله حتى تنبهروا. طبيعة الحال ما تمشيو فينا البنات حتى تكملوا الفيديو وتشوفوا النتيجة كيفاش. ها انت اختي راه مازال ما غسلت لا وجهي لا والو، ها انت اختي النتيجة راه باينة. ما تمشيو فين حتى تكملوا الفيديو، غنغسل وجهي بالزربه وغنغسل وجهي البنات، النتيجة باينة زوينة. اللمعان شوفوا كنقول لكم ديما الماسك اللي ما فيهش اللمعان ما ديروهش البنات. شوفوا اللمعان هنا وشوفوا البشرة ناضيه، اقسم بالله الاضاءة ما عنديش كافيه راها. شوفوا البنات البشرة واعرة وزوينه. كملوا الفيديو والنصيحة تبقاو تكملوا الفيديو من الاول حتى التالي باش تاخذوا المعلومات. الماسك هو واحد النظرة زوينة، وكانت عندي الاضاءة زعما مزيانه، غادي تشوفوا غزاله وزوينه. الماسك راه واعر بسيط، كلشي عندك في الدار، شي حاجة واحد المبلغ بسيط تقدريه نهار ونهار لا، غادي تشوفي النتيجة واعرة وزوينه. نتمنى تدعموني ونتمنى يعجبكم الفيديو، ونتمنى البنات التجاعيد بعدا هنا راه ما تيبقاوش التجاعيد، الخدود كيطلعوا الخدود البنات. عرفتي كلشي كيتجبد لك البشرة ديالك، كتجبد الولاد وبنات وكتنقي لك البشرة ديالك وكتولي بيضاء وزوينه. طبيعة الحال عجبكم الفيديو ما تنساوناش ب les likes ومتابعة وبارطاجيو باش تعمل فائدة، وباش ان شاء الله حتى حنا نستافدوا ونزيدوا نعطيوكم بزاف د الحاجات ان شاء الله باذن الله. عجبكم الفيديو like ومتابعة، ونتمنى نكون خفيفة على قلبكم.